عليكم. في الفيديو غادي نحاول ان شاء الله نوريكم كيفاش كيدوز لا فورماسيون بار ديستونس. هذا السؤال كيجي عندي بزاف غنحاول نجاوب لكم عليه. دونك برومييرمون فاش كتختار لا فورماسيون اللي بغيتي، دونك حنا تنقترحو عليك بزاف تاع لي فورماسيون. عندنا فورماسيون جين سيفيل فيها 6 موا، فورماسيون دانجينيور روتي فيها 3 موا، فورماسيون ديال ميتريل لو بي سي فيها 3 موا، فورماسيون ديال بلان كوفراج بلان موتون ارمي فيها 3 موا، فورماسيون ديال كي اش اس او عندنا فيها 3 ديال لي فورماسيون، فورماسيون ديال انيماتور اش اس او، سوبرفيزور كي اش اس او اي ريسبونسابل كي اش اس او. عندنا فورماسيون ديال الفي ار تي كولي فواغي اي لي ريزو ديال. دونك حنا كنقترحو عليكم، وكاينه فورماسيون توبوغراف، دونك حنا كنقترحو عليكم بليزيور فورماسيون. الا كنتي انت انتريسي بواحد لا فورماسيون غير كتواصل معنا بار واتساب ولا بالفيكس ولا بالجيميل، وكنصيفط لك لو بروغرام فورماسيون كتشوفو. مثلا انا نشوف معكم بروغرام فورماسيون ديال بلان كوفراج بلان بيها. دونك هاد لا فورماسيون se fait sur 3 mois. La première mois, on va travailler sur le dessin du coffrage. غادي نحاولوا نديروا لا كونسيبسيون ديال RTS2، كونسيبسيون ديال ايكول بريفي، et la conception d'un projet villa. نحاولوا نخدموا على لوتوكاد كوم لوجيسيال، وعلى الار بي اس 2011 ولي ريغلومون بيكون ارمي ا ليتا ليميتاتيف اي سيرفيس. غنخدموا ان شاء الله حتى واحد الكونسيبسيون ديال واحد ليكول ايتاتيك. بور لو موا نيميرو 2 غادي نخدموا الكالكول مانيير، غنشوفوا فيها واحد لابليكاسيون سير اكسل. ممكن تقادوها روسكم، ممكن تخدموا ديالنا باش كيخدموا بها لي لوديتود. فيها غنتعلموا كومون كالكولي لي شارج جي كي، كومون فير ديسون شارج اي كومون ديمونسيوني لي زيليمون بورتور بحال لي بوطو لي كوج لي سيميل. اي بطبيعة الحال كندوي على ديمونسيونمون بالارمي ولا ديمونسيونمون فرياج. والاخر غادي نحاول ندير واحد ليتود كا ديال ار بي اس 3 ونحاول ندير لها ليتود. نحط واحد المهام كنخدموا على البروجي ديال فيلا، ونخدموا على ليكول بريفي. في الموا نيميرو 3 on va travailler sur le logiciel de Robobot. On va faire le paramétrage, l'utilisation, modélisation, dimensionnement de la structure ou كيفاش نخرجوا. دونك هذا البروبوزيسيون ديال الفورماسيون ديال بلان كوفراج بلان بي ا. نشوفوا بار اكزومبل فورماسيون روتي، دونك غادي نشوفوا فيها دي كونيسونس دو باز لي تيب. في الموا نيميرو 1 فيها لي تيب ستركتير، فيها لي كاركتيرستيك جيومتريك ديال لي روت، les activités pour le calcul manuel. Le mois numéro 2, bien le modèle numéro 2, on fait démonstration de structure. Le modèle numéro 3, on fait l'étude hydraulique. Ou le modèle numéro 4, préparation des plans. La formation se fait en 3 mois. Le mois numéro 1, on fait dimensionnement de châssis. On fait le catalogue avec un châssis ou on fait le logiciel à lycée. Le mois numéro 2, on fait le calcul hydraulique. On fait délimitation des bassins inversants. On fait le logiciel global mapper ou واحد الفورماسيون سير اكسل كيخدموا بها لي بيرو ديتود. لو موا نيميرو 3 نخدموا على لافون بروجي، دونك غنديرو ليتود كومبلي، نخدموا على بيست كوم لوجيسيال حيت كتوبليجي على تي بي، يعني كتفرضوا وزاره جهات على كاع لي بيرو ديتود، ونخدموا بلوجيستيكو فاديس. دونك كاين دوطخ موديل بحال طرافو د شونتي، يعني كيفاش كنديرو الميتري ليتود دي بري، كيفاش ممكن نديرو رونفورسمون شاسي الا مثلا عندنا طريق كاينه غنوسعو فيها، ولا بين نديرو لارجيسمون ولا الرونفورسمون شاسي. دونك الحمد لله هاد لا فورماسيون بيان براتيك. لي فورماسيون ديالنا غيأهلوك باش تخدم فاسيلمون في لي بيرو ديتود. حنا كنبارطاجيو معاك بطبيعة الحال باش تخدم. كنركزو على لا بارتي تيوري الى لا بارتي براتيك. لا بارتي تيوري مهم بزاف، رغم ان بزاف الناس كيهملوها، يعني لا بارتي تيوري هي اللي كتبين انك انت شاد الميتي مزيان. كتحل لوجيسيال راه ساهل تعلم ليه، لان فيه دي بوطون، ولكن سوكي ليسونسيال هو تعلم لا تيوري باش كيما كان لوجيسيال تخدم. دونك غادي نمشيو لا فورماسيون. دونك لا فورماسيون حنا ديجا حنا قادينها. لا فورماسيون في انا في سي حمزه تا هو سي دكتور جين سيفيل، و كاينه لاشين يوتيوب ديالو حمزه فاضلي اللي ديك انتريستي يشوف لاشين تاعو ولا راه
راه ممكن تدخل لاشين تاعي تشوفوها. دونك فوالا عندنا لا فورماسيون ديال لي زونتربرونيال دي تي بي، فورماسيون ديال اوتوكاد، لاش اس او يعني كي اش اس او، جي سيفيل، لانشون روت، ميتري تو بري لو بي سي، كونكوفراج كون بي ا اي لي باري اي لاسينسمون. مثلا حنا باغ غادي نشوفو فورماسيون ديال الميتري، نشوفو مثلا الموان نيميرو 2 4 ولا. دونك كتلقى لي بروجي اللي خصك دير ليهم الميتري، دونك تيكونوا ديون راه فيهم الكور ولا فيهم حنا الكور، عندنا لي بروجي اللي تخدم عليه، وهنا عندنا لي ليتيد. السلام عليكم. كتحل لا فورماسيون غتلقاوها تيوريك و براتيك. ديما تلقى لا فورماسيون ديالنا راها تيوري وراها براتيك، حنا كنبارطاجيو معاك باش تبداو ليتيد. بغيت كاين في الفورماسيون راه غير نتواصل معنا في واتساب، غادي يصيفط لينا غير لاكارت تاعو انا فوتو باش كنسجلوه في ليكول، لان كيستافد على لا فورماسيون من لاتيستاسيون ديالو، و لي فري دو فورماسيون كيستافدو سوا بار وافاكاش ولا ويسترن يونيون ولا بنيميرو دو كونت اللي بغا. من بعد كنصيفطو ليه البروغرام دو فورماسيون ديال المنوال الاول كامل، كنبقاو معاه كونتاكت تاع واتساب، كان عنده اي كيسيون ولا كنجاوبو عليه. تيخرج لي زيكزارسيس اللي كاينين في لي فيديو ولا لي فيش باش يصيفطوا لينا باش نديرو لهم كوريكسيون. ملي تيكمل الموال الاول دونك تنعطيو لاكسي باش يدوز الموال الثاني، يعني ممكن 3 موا تساليها في القبل ولا ممكن تساليها في وقتها على حسب لو نيفو تاعك انت كيفاش داير. ولا لا فورماسيون سيبلي الناس اللي خدامين اللي تيقراو لي زانجينيور، دونك اي واحد اللي هو انتريسي بهذا الموديل سواء الماتريال لي تو دو بري سواء راه غادي نبارطاجيو معاك لا فورماسيون. الحمد لله راه ديجا خدمنا مع ناس راهم ساتيسفي بلا فورماسيون ديالنا. Merci.